على خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم المنشريات ديالي في اكسيون، ونتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم ويلقاكم في احسن الاحوال يا رب. جابوا هادو زوينين بوغ تلصقوهم في لي بالكون، يجيو زوينين، واللوايات هاد لي فلور زوينين بزاف بثمن مناسب، زوينين بزاف عجبوني انايا. لي بو ديال لي فلور حتى هما زوينين بزاف. فوالا البنات بحال كتشاهدوا معايا لي بو ديال البالكون ثمنهم مناسب جدا في البالكون، حتى هي ثمنها مناسب، زوينه بزاف، تحطوا فوق منها لي بلونط. الطبيسيات زوينين، يجوا زوينين بزاف بوغ لو بوتي ديجوني، الثمن مناسب كذلك، عجبوني بزاف، غادي ناخذ منهم. البنات كاين بحالهم اون بلو غران، وكاين بالرجيلات اللي حتى هما زوينين بزاف. نوتر موديل ريكتانغولير زوين بزاف، البنات زوينين بزاف، تحطوا فوق منهم الحوايج ديال الماكله ايتو، يجوا زوينين كوم لا ديكوراسيون، زوينين بزاف. كاين هاد السيلات زوينين، كيجيو الخبز، يجيو لي كرواسون، لي بتي بان بثمن مناسب. هاد السليلات زوينين بزاف وثمنهم مناسب. كتشاهدوا معايا جابوا هاد ديال الشمع. Dance by the water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by the water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? هادو زوينين تيلصقوا في الحيط، كاين اون بوتي كوم اون بلو غران. هاد الزريبيات
فوالا البنات بحال كتشاهدوا معايا جابوا هادو بوغ لي بيجو زوينين بزاف رائعين، تقدروا ديروا فيهم لي بيجو هما بثمن. كاينه البنات هاد لي كوفري فهما يجيو لي بيجو زوينين بزاف. كتشاهدوا معايا البنات كاينين هادو عاود لي بريزونطوار ديال لي بيجو زوينين بزاف، كاين اون دو كولور، جابو في الغوز وفي النوار. ها هو الثمن ديالهم. توسكي لوح كنحماق عليه. هذه زوينه بزاف، تحطوا فوق منها الفرماج وتحطوا فوق منها كاع لي تروك ديال لو بتي ديجوني، كتجي زوينه بزاف. حتى هي خديت منها، حتى هادو عندي منهم وزوينين بزاف فريمون الواحد يحتاجهم. هذه غادي ناخذ منها زوينه بزاف، ديجا كانت عندنا بحالها. فوالا البنات هنا سي تو سكي بوال. خديت وحده طيفاس بالمغلاقات زوينين بزاف، حتى هما غادي ناخذ منهم زوينين بزاف، يقدروا يجيو حتى الشوكولا شو، وثمنهم حتى هو مناسب زوينين بزاف. هاد السيلات زوينين يجيو فيهم لي فريت بحال تقدروا ديروا فيهم خبيزات صغيورين زوينين بزاف. Responsable de voir quel service vous pouvez aussi. Papier cuisson, film alimentaire et tout ça. ثمنهم vraiment مناسب par rapport au supermarché. ولو بغيت نوريكم كنا استعملناهم ديجا، خدينا منهم استعملناهم في لا كويزين زوينين بزاف. فوالا البنات بحال كتشاهدوا معايا كاين سريبتات بثمن زعما مناسب للكوزينه. كاين هادو اللي تلصقوا فيهم لي كلي زوينين بزاف حتى هما بحال كتشاهدوا معايا. حتى هادو زوينين بزاف، مي جوغي بريفيري لو كان جابوها في الدوري. هنا سي تو سكي سال دو بان. بودر ديتاشونت زوينه بزاف، كاينه بوغ لي كولور اي بوغ لي بلون، فريمون كنصحكم بها زوينه بزاف، ليمين كاع لي طاش. هادو لي نوفوتي سكيه اون بيجاما، هادي عجبتني بزاف، فيها الكابيشون اي تو في الكحل، غناخذ منها ان شاء الله. حبيباتي هادشي سي تو سكيه دو نوفو في لي بيجاما. هاد لي سيرفيت عجبوني بزاف، ثمنهم مناسب، غادي ناخذ منهم ان شاء الله. توسكي كولون مع الفوقاني ديالو زوينين بزاف، حتى هما عجبوني، ناخذ منهم واحد. فوالا هادو في الغوز زوينين بزاف، انا توسكي غوز تيحمقني. كاينين هاد القوابس اللي قدو يجمعوا لكم الحويجات، حتى هما بثمن مناسب، ها هو الثمن ديالهم. عليكم البنات، جو سوي دو روتور وبغيت نشارك معكم شنو خديت مع اكسيون. الوغ خديت هاد لونسومبل اللي كنت وريتكم اللي عجبني بزاف، فيه رجيلات وكاين ان بلاطو مدور وكاين سي زاسيات ولا سي بلاطو، سبحان الله كانوا باقيين غير 6 وخديتهم 6 بهم. انا جو لي زوتيليز بوكو في لو بتي ديجوني،
يعجبني بزاف هاد لي تروك en bois c'est très tendance. هادو par exemple تقدروا تستعملوهم pour y déposer de la confiture, du fromage, de la charcuterie, اللي بغيتو. هادي كاينه بحالها في ايكيا، خدينا بحالها في ايكيا، لقيتها اون بلو بتي في اكسيون، عجباتني خديتها اوسي. وهادي خديتها اون لا ميم، عجباتني اوسي خديتها. تقدروا تستعملوها بوغ يديبوزي المسمنات، حريشات، اللي بغيتو. En ce qui concerne le balcon, خديت هاد لو بو ديال لي فلور، يجي زوين للتعلاق، كيعطي منظر زوين. وخديت هذاك السلوم اللي كنت قلت لكم عليه، عجبني بزاف بوغ يديبوزي لي بلانت. اون فوا غادي ندير لكم لو تور ديال البالكون، غادي تشوفوا كيفاش جا ان شاء الله. لي في en ce qui concerne la décoration، خدينا هاد لو فاز vraiment pas cher، 12-13 euros un truc du genre، وزوين بزاف. خديت هاد الكيسان pour y mettre des bougies. خديت الند باسكو تعجبنا الند بزاف. وخدينا هاد الشميعات باسكو عندنا ان ميلونج دو كولور دورانج غرونا في لا ميزون. البنات en ce qui concerne la cuisine، خديت هاد المقله تيفال، خديت هادي pour peler les légumes، les pommes de terre et tout ça. خديت هاد المغلاقه، خديت هاد السريبسات زوينين عجبوني pour la cuisine. et هاد القويبصه خديناها pour y mettre des trucs, des affaires. Là-bas, en ce qui concerne le ménage, خديت هاد le produit يعجبني بزاف pour nettoyer le four et le micro-ondes. هاد les lingettes, ils étaient en promo pour le nettoyage. خديت هاد le produit Vanish. C'est une poudre détachante pour éliminer toutes les taches. وهادو pour la salle de bain. حبيباتي en ce qui me concerne، خديت هاد لو ترينينغ فريمون très bonne qualité، زوين بزاف. عاد كي جابوه كان في الكرونا وكان في هاد لا كولور، انا جي اوبتي بور سيت كولور. خديت هاد لو كولون مع هادي تلبسوه في الدار، جايين خفافين. وخديت هاد القويبصه باش ندير فيها لي بيجو. بعدا سي لي كولور كو جي دون ما شامبر، زوينه بزاف عجباتني. وغادي نوريكم شنو خدات الوالده ديالي. حبيباتي en ce qui concerne ma maman، خدات هاد لو ترينينغ بيجاما، جاي في لا ماتيير قطيفه، جاي زوين بزاف. il est très joli. نتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تنساوش تخليوا لي تعليقاتكم، وما تنساوش ديروا لايك، وما تنساوش تابوناو الا ما كنتوش ابوني، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع لي نوفوتي دياولي. كنقول لكم الى اللقاء، الى الفيديو المقبل ان شاء الله رب العالمين.